عند الله بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا يا الله، يا بختك يا شيخ طلحة، قابلت ربنا وانت بتصلي الفجر بعد ما عند الله بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا يا الله، يا بختك يا شيخ طلحة، قابلت ربنا وانت بتصلي الفجر عند الله بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا يا الله، يا بختك يا شيخ طلحة، قابلت ربنا وانت بتصلي الفجر بعد ما قرأت قول الله: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة.